بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اليوم مع فيديو جديد من فيديوهات شروحات برنامج محاسب المختار، بتناول فيه الإجابة على سؤال أحد المحاسبين. هو سأل بيقول: دلوقتي انتوا الشغل اللي عاملينه في البرنامج هو كله بيخدم محاسبة المقاولات في حالة البناء للغير، ان انا بقوم انا كمقاول ببني لشخص اخر او لجهة اخرى هي صاحبة هذا المشروع. طب انا لو هبني لنفسي، يعني النهاردة هعمل بناء معين بعد اكتمل، يا اما ان انا هبيعه كوحدات وده اللي بيسموه التطوير العقاري، او هبيعه كله او هأجره. يعني هيبقى في استثمار بعد عملية البناء. طب الكلام ده يتعالج ازاي على البرنامج؟ طبعا الكلام ده كله شغل محاسبة. يعني المفروض النهاردة انت كمحاسب راجل شغال وعندك خبرة تقدر تتعامل مع البرنامج بتاعنا وتطلع منه الشيء ده، وده اللي انا هشرحه النهاردة. انا حبيت ان انا اجاوبه بشكل عملي عشان هو يستفيد وغيره كمان يستفيد. طيب الكلام ده هننفذه ازاي؟ نبص اول حاجة كده على شجرة المالية عندنا بتاعتنا، شجرة الحسابات. لو انا لميتها لفروعها الاساسية هتلاقي انا مقسمها لك 5 بنود. ممكن تسأل وتقول ليه 5 بنود؟ طب ما انا عندي دايما اي شجرة بتبقى 2 مالية اللي هي الاصول والخصوم، ثم 2 نتيجة المصاريف والايرادات او الاستخدامات والموارد زي ما بيسموها احيانا. طيب ايه موضوع رقم 3 ده اللي انت عامله المشاريع؟ ليه عملته؟ طبعا الشجرة دي من تصميمي انا. طب انا ليه عملت ده؟ هقول لك، هجاوبك. طيب هو ممكن يقول لك الله، المشاريع المفروض تتحط تحت الاصول من الاساس. ليه؟ لان هي انا دلوقتي مشاريع تحت التنفيذ انا بكلفها، وبعدين يا اما ان انا دلوقتي ببيعها او بسلمها للغير. طيب انت ليه حطيتها تحت المشاريع او عملت لها بند مستقل؟ اقول لك لسبب. لان احنا في البرنامج لو جيت انت هنا وانت بتنشئ بطاقة اي مشروع هتلاقي فيه هنا حاجة كده، دي احنا دخلنا على حتى مشروع محمد ده، هي مش كامل الاسم. هنا موجود منتهي. ايه بقى الموضوع ده؟ انا شرحته اكتر من مرة بس برضه هوضحه هنا. لما بنقول بنفتح النافذة دي بنقول في منتهي وفي قيد العمل. منتهي بالمعنى ان انا مش منتهي ماديا، ان انا خلصت انتهاء او انتهيت منه في البناء في عمل بناء. لا، منتهي ان انا بقول للبرنامج انهي لي، طلع لي نتيجه له خلال الايه الفتره. يعني انا النهارده لو بقفل سنه 22 خلينا في 22، لو احنا بنقفلها في اخر السنه هنقول ايه؟ عايزين والله المشروع ده يطلع له نتيجه كسبان ولا لا قدر الله خسران. في الحاله دي طيب لما تطلع له نتيجه هو ما اصبحش مشاريع تحت تنفيذ، ما ينفعش بقى ان انا اكون حاطه تحت الاصول. طيب الحالة التانية دي قيد العمل، دي معناها ايه؟ معناها ان انا بقول له لا، ما تنهيش، ما تطلعش نتيجة، انقله للفترة المالية التالية بأرصدته، سواء الأرصدة المدينة او الداينة، المصاريف اللي عليه او الايرادات بتاعته. في الحالة دي انا اقدر اعتبره فعلا مشاريع تحت التنفيذ وتحط تحت الايه الاصول. طيب يبقى بناء على ذلك انا حاليا، لان انا دلوقتي في بعض المشاريع هقول عليها منتهيه وفي بعض المشاريع هقول عليها قيد العمل، ده حسب الحاجه، او اقول كله منتهي او اقول كله قيد العمل، براحتك خالص. لذلك انا حبيت احل الاشكاليه دي واطلع المشاريع كلها من شجره الاصول واحطها هنا، بحيث لو هي اصبحت ايرادات او مصروفات فهي هتتعالج هنا، لو هي مشاريع تحت التنفيذ فهي برضو هنا. طيب ايه علاقة اللي انا بشرحه ده باللي انا او بسؤال اليوم او بالاجابة على سؤال اليوم؟ ما انا هقول لك بقى دلوقتي اهو. انت دلوقتي احنا قلنا ايه ده؟ يعتبر كده ايه؟ طلعنا المشاريع كلها، لا اعتبرناها اصول ولا اعتبرناها ايرادات ولا مصاريف، حطيناها هنا في البند ده. طيب يبقى بناء عليه لما اجي على مشروع معين نفتح كده المشاريع دبل كليك، نشوف المشاريع الحالية، نختار مشروع زي مثلا مشروع فريد ده، فريد شوقي ده. لو بصينا عليه كده نلاقيه متكلف، الرصيد بتاعه طالع اهوت 1,443,250. طب انا من الاساس انا كنت معتبره حاطه ضمن المشاريع اللي هي للغير، المشاريع الحاليه دي انا اقصد بها مشاريع الغير. طب انا دلوقتي عايز احوله لمشروع مملوك لنا،
يعني احنا بعد ما كلفناه هنعتبر دلوقتي ان احنا خلاص اهوت انهيناه خالص، وتكلف دي التكلفة النهائية بتاعته. ازاي احوله بقى ان هو يكون مشروع مملوك لنا؟ طيب الموضوع بسيط جدا. هنيجي بقى على الاصول اهو كده ونقول هل هو مملوك لنا يعتبر من ضمن الاصول الثابته بتاعتنا؟ يعني هو مثلا مبنى اداري احنا بنيناه وهنستخدمه في اداره المؤسسه بتاعتنا، في الحاله دي هنعتبره ضمن الاصول الثابته. وهننشئ هنا اهو تحت المباني، هنيجي نقول هنا يعني انا عندي هنا في الاصول الثابته، لا هنشئ بقى حساب جديد من الاصول الثابته كده هنا كده، واقول له اهو يلا لا يتفرع. هنقول ايه؟ حساب عام رئيسي مباني وإنشاءات. تمام. هتلاقي انشئ وهو حساب رئيسي. ليه؟ لان انا هشيل تحته بقى مباني تانية اهو. لو دورنا عليه دلوقتي اتحط هو فين اهو. هنقف عليه كده ونضغط جديد ونقول له، هنقول مبنى شوف هنسميه بقى ايه بقى. هو احنا كنا مسمينه مبنى فريد شوقي، هنسميه برضو مبنى فريد شوقي الاداري. انا مره بحط همزه تحت ومره ما بحطش همزه. هو ما في الصح طبعا لو اتحط همزه، يعني انا احيانا بنسى يعني. طيب مبنى فريد شوقي الاداري اهو. اهو بص بقى هتحط فين اهو. العمليه بقت بعد كده سهله جدا. كل اللي احنا هنعمله ايه؟ هنحول من هنا من تحت. خلينا نلم الشجره تاني، كل الكلام ده لمهولي، لم لي الشجره كلها كده اهو. يلا خلينا نيجي تحت الاصول، تحت الاصول الثابته في مباني وانشاءات مبنى فريد شوقي. هنحوله من هنا من المشاريع الحاليه اهوت. الرصيد بتاعه هنا ايه؟ زي ما احنا شايفين مدين. طب هنحوله هنا كاصل، اصل ثابت. هيتحول ازاي؟ هنروح على سندات القيد اهوت، وبالقيمه نفسها هنعمل القيمة اللي هي هنا بتقول كام. او خلينا الاول نقول مين الحساب المدين كاصل. طبعا هو حساب المبنى الاداري. هنيجي كده رمز الحساب ونقول ايه؟ هنقول شوقي مثلا، شوقي داري اهو. جه على طول اهو. البرنامج طبعا بيقبل اختصارات عشان سرعة الايه. طيب مين الداين؟ الداين اهوت هنقول له ايه؟ مشروع فريد اهو. ده اهو. شوف القيمة هنا كام. خلينا نجيبها تاني من هنا. نقدر طبعا ننسخها كده اهو. نقف هنا كده ونقول له كليك يمين، هيقول لك مجموع الصفوف. كلمة مجموع الصفوف دي بتنسخ. ونيجي نحط المبلغ اهو، مرة في المدين ومرة في الداين. بس استنى، هو هنا لما بنجيب المشروع لازم نعمل له مركز كلفة او مركز ايراد. هو ده المقصود بيه مركز الكلفة او بند الكلفة او بند الايراد. ماشي. طب احنا بنعمل هنا ايه؟ بنيجي هنا اهو تحت الره ميم كلفة ده ونقول له، هنقول له بقى البند اسمه ايه. انزل كده تحت اهو. هنقول له ايه مثلا؟ ايرادات. المفروض كنا هنا عملنا مثلا ايه؟ ايرادات مثلا بيع، ايرادات تحويل العقار لعقار مملوك او اي حاجه. خلينا نفترض ان احنا عاملينه وليكن مثلا نحط فين في ده ايرادات المشروع تمويل المالك ده. خلينا نحط فيها دلوقتي. المهم ان احنا حطيناه ضمن الايرادات. طيب يبقى دلوقتي اهو القيد تاني. احنا حملنا على الاصل اللي سميناه مبنى فريد شوقي الاداري، قلنا الطرف الداين بتاعنا هو المشروع، ولازم يبقى في بند ايراد نحمل عليه. تسمي بند الايراد بقى زي ما انت عايز، ايراد مثلا تحويل المشروع لمشروع مملوك، اي حاجه بقى. المهم ده عشان في النهايه هنشوف دلوقتي، او اي تسميه اقصد يعني. هنا بقى ممكن نكتب في البيان ايه اللي احنا قلنا عليه ده؟ تحويل، معالجة. نقول مثلا المعالجة المحاسبية لتحويل العقار او البناء بقى، لانه كان البناء الى عقار مملوك. وطبعا نقدر ننسخ البيان نفسه كده. القيد متوازن. خلينا نسيف ونرحل ونشوف تأثير الكلام ده على المشروع وعلى شجرة الحسابات بتاعتنا. هل هيظهر هو هنا؟ هو بقى بص لما نعمل إعادة تحميل، خلينا أول حاجة نشوف المشروع نفسه. طيب لسه ما ظهرلهوش رصيد هنا.
عشان بس ممكن عايز صيانه، نعمل صيانه لان كنا فاتحين. بص يفضل لا نكون قافلين الشجره ديت، ارجع حملها تاني هتلاقي ايه ظبطت، لان انا كنت فاتحها والشغل ايه اتعمل. خلينا نرجع كده نلم. هات لي بقى الاصول تاني، الاصول الثابته ثابت ليه؟ لان احنا حطيناه ضمن الايه المملوك. فعلا اهو ظهر المباني والانشاءات 1,400,000 مبنى فريد شوقي. طيب في المشاريع خلينا نجيب كده المشروع بقى. هل اصبح هل دلوقتي مشروع فريد له اي رصيد؟ اتصفر. طيب لو رحنا بقى على حساب المشروع نفسه هنا عشان نعرف نتيجته، يا ترى المشروع كسبان او خسران؟ تعالى كده نفتح المشاريع ونقول له مشروع فريد شوقي، يقول لك لا ربح ولا خساره. ليه؟ لان احنا حولناه بنفس قيمته. طب افرض اهو، بص وبالتالي بص كل المصاريف في المدين والايراد اللي احنا عملناه عشان نقفل بيه المشروع ونحوله لمشروع مملوك ظهر هنا في الايه في الجانب الداين. طيب لو احنا قلنا لا ده احنا عايزين نظهر لعمليه البناء نفسها ربح، يبقى في الحاله دي في سند القيد هنيجي نقول له لا ده البناء ده يساوي فعلا في السوق، لو احنا كنا خلينا مقاول تاني يبنيه لنا يساوي مثلا 1,700,000 اهو 700,000. فبالتالي هنحط الايه الرقم ده هنا، مش التكلفه. طيب في الحاله دي هيحصل ايه؟ عمليه ال او حسابات المقاولات نفسها هيبقى فيها ربح. اهو لو جينا هنا لنتيجه المشاريع وعملنا اعاده تحميل هيقول لك ربحان 256,000. تمام. طيب لو جينا هنا في لا في الشجره، في الشجره هتلاقي مشروع فريد. طبعا يفضل زي ما قلت نخرج منها وندخل، بس خلينا نحمل. ممكن يسمع برضو؟ لا سمع. الله، ده اصبح المشروع نفسه بتاع المقاولات داين. ما هو داين ليه؟ لان ده الربح. طب هل هيتنيه كده؟ لا، ما احنا قايلين على المشروع ده ان هو مشروع ايه. لو رحنا لبطاقته بص كده تاني، نروح على البطاقه بتاعه المشاريع قايلين ان هو مشروع منتهي. لو جبنا كده مشروع فريد شوقي هتلاقي مشروع منتهي. بالتالي يعني ايه منتهي؟ يعني هيتقفل رصيده مع التدوير المحاسبي في اخر الفتره المحاسبيه، ومش هيبقى له رصيد في السنه الجديده او الفتره الماليه الجديده. بالتالي هو خلاص ده ربح اتقفل داخل، فالعمليه كده كلها مكتمله. طب دي حاله من الحالات اللي انا شرحتها لو احنا اعتبرنا ان المشروع احنا خدناه كمبنى اداري بنيناه لنا لانفسنا، يبقى بالتالي كده حتى لو من البدايه انت عارف ان هو مبنى اداري، انت اعتبره مشروع عادي خالص، ولما تخلصه حوله بنفس الطريقه بسند القيد اللي انت شفته. لا طب احنا عايزين نقول حاجه تانية. ارجع احذف سند القيد ده كده اهو. طبعا طالما حذفناه واحنا مش محتاجين نخش على سله المحذوفات ونشيله بشكل نهائي. طيب لا ده احنا عايزين نعتبره مشروع بقى مش مملوك لنا على اساس ان هو اداري. لا ده احنا عايزين، انا طبعا القيد ده كنت عامله على اساس احمل تكاليف عشان يبان ان هو في رصيد، يعني ما انا عامله طبعا دي كلها نسخ تجارب يعني. طيب انا عايز اقول دلوقتي لا احنا هنعتبره بقى مش اصل ثابت، احنا هنعتبره اصل متداول. يعني ايه اصل متداول؟ يعني ان انا عرضه للبيع. ما هو انا دلوقتي لما يكون زي هو كده يبقى زيه زي البضاعه. البضاعه بتبقى في الاصول المتداوله. لو انا عرضه للبيع كله او هبيعه على هيئه وحدات او هاجره واستفيد من ايجاره كايرادات، في الحاله ديت انا هقول لا. يبقى انا لما احوله مش هحوله فين؟ هنا ضمن الايه؟ ضمن الاصول الثابته. لا هحوله ضمن الاصول المتداوله. هاجي هنا وانشئ بقى هنا اهوت حساب مثلا ضمن الاصول المتداوله، هنسميه ايه؟ مباني مثلا لا يتفرع. اهو نقول حساب رئيسي مباني، نقول عليه مثلا ايه؟ استثمار مثلا، او مباني مخصصه للاستثمار، او مباني مملوكه بغرض الاستثمار. اهو مباني مملوكه اهيت بغرض الاستثمار. طيب طبعا هو حساب رئيسي ونقول له اضافه. هنبدا نحط تحته فين هو بقى؟ انشئ فين؟ ده الاصول المتداوله. خلينا نلمها كلها عشان ايه؟ استنى لا عايزين نقفل الفروع بتاعتها دي كده. ده مثلا نقفله، ده قفله عشان نشوف ايه بس الحساب اللي احنا عملناه الاخير هيجي لوحده دلوقتي اهوت لما نشوفه. ايوه اهو مباني مملوكه بغرض الاستثمار.
طيب هننشئ تحتها هنقول ايه؟ وليكن برضو بنفس التسمية مبنى بغرض الاستثمار، ونقول كده شرطة مبنى فريد شوقي. ليه انا سميته كده كده؟ عشان تميز عن اللي فوق، لان المفروض ان البرنامج ما يقبلش تكرار الاسماء، بس احنا عموما عملنا، ودي ما اعرفش انا اشرت ليها قبل كده ولا لا، هنا كده اهو في امكانيه انك انت في صلاحيات المدير على ما اظن، خلينا ندخل كده على مدير النظام، في المدير، خيارات المدير، هتلاقي هنا في امكانيه السماح اهو بتكرار الاسماء. ممكن يعني، مع ان طبعا المفروض يترفض، ما ينفعش ان اقول حساب يحيى حساب يحيى حساب يحيى 100 مره. او هو طبعا احنا ليه عملناه كده؟ لان مره كان في حد طالب يشغل البرنامج في نظام محاسبي موحد في جمهوريه العراق، فهو اللي طلب، قال لك لا، في الحساب في النظام المحاسبي الموحد بتتكرر الاسماء، احنا بنعتمد على الرموز. قلت له ما فيش مشكله، عملناها. فطبعا لا، مش عايزين ندخل في الكلام ده كله، فاحنا ايه، الديفولت عندنا منع تكرار الاسماء، فاحنا مانعين تكرار الاسماء، بالتالي لازم نميز ده عن فوق عشان البرنامج يقبله. فبقى اهو نفس الحكايه بقى، شوف القيد اللي احنا عملناه من شويه اللي انا لغيته هنعمله تاني وننقل من هنا لهنا، هو نفسه، موضوع مش صعب خالص اهوت. هنيجي بقى نفس الطريقه بقى اللي احنا عملناها، يا اما القيمه هي بالتكلفه، يا اما هنقول برضو لا، هنخلي نشاط المقاولات نفسه يربح، لان احنا اكيد طبعا لما كنا مكلفين لنفسنا فالبناء نفسه لو كنا خلينا مقاول تاني يبنيه او اشتريناه جاهز من الغير هيبقى باغلى من كده. فالمنطق يقول ان قطاع المقاولات، او قصدي ان نشاط المقاولات اللي عندي في المؤسسه بتاعتي يتحقق له ربح، لان ممكن يكون في له اداره، له مهندسين هيتكافئوا، فلازم ان احنا نكافئهم. فبالتالي اهو هنرجع نقول تاني مثلا وليكن 2 مليون اهو، 2 مليون اهو، كام كده، كام صفر كده، ادي 2، هي هتبان دلوقتي 2 مليون اهي. هنقول 2 مليون، هنحمل بقى على ايه؟ مشروع فريد شوقي، مش ده اللي هو بقى ايه؟ استثمار، جه على طول مبنى بغرض الاستثمار كاصل متداول، ماشي. ثم نقفل فين؟ في حساب برضو مشروع بقى فريد شوقي بتاع المقاولات، فريد اللي هو تحت ده، ونفس الحكايه نحمل على بند معين من بنود الايراد، وليكن هو نفسه اهوت اللي احنا كنا مختارينه. هنكتب ان هو نفس البيان، حولنا هو تحويل المبنى الى مبنى بغرض الاستثمار. هنسيف خلاص، هنرحل. هتشوف اللي هيحصل تاني على السريع اهوت، هتلاقي في الشجرة هنا ظهر ده له قيمة برضو. خلينا نجرب كده نحمل بدون ما نخرج. ظهرت على طول، ظهرت، مش كانش لازم نخرج، بس العمليه كانت عايزه عمليه ريفرش مش اكتر يعني. فعندك اهو مبنى بغرض الاستثمار، مبنى فريد شوقي موجود عندي قيمته اهي. طيب هتقول لي بقى ما انا لسه هاجر، لا، الايجار ده موضوع تاني بقى. هنعمل هنا نشاط اسمه نشاط، يعني انت شفت الشجره، بس خلينا اول اكمل وبعدين نتكلم في موضوع الايه، الايجار او البيع او الكلام ده كله هنتعامل معاه ازاي. احنا لازم الاول نحطه كاصل عندي، اصل متداول. لو انا هاجر له نظام، لو انا هبيع خلاص هبيع من ايه؟ من هو المبنى عليه ب 200 قصدي 2 مليون 2 مليون. طيب لما اجي اقول ايه ان انا هبيع، القيد هيبقى ازاي؟ طب خلينا نشوفها بشكل عملي. انا دلوقتي فتحت اكتر من نقطه، مع اني ما كنتش عايز الفيديو طول، بس كده الفيديو هيطول. انا عايز ان انا اول حاجه ايه اقول دلوقتي اهو، هنا بقى له 2 مليون، قيمه 2 مليون. طب تحت لو جينا هنا في الايه، في المشاريع، اصبح شكله ايه؟ نفس الحكايه، الفرق داين اللي هو نفسه هيتحقق هنا 556. لو جينا هنا في النتيجه وقلنا له حمل، هتلاقي يقول لك ربح 556. يبقى العمليه كده تماما من ناحيه المقاولات سليمه. تعالى بقى نرجع للنقطه اللي احنا فتحناها دلوقتي لما قلنا ان احنا عايزين يا اما نأجر يا اما نبيع. خلينا نلم الشجره. هو حاليا موجود هنا ضمن الاصول المتداوله اهو، هنا كده اهو. طيب انا لو هبيع، طب العقار انا معتبر انه تكلف عليا 2 مليون. طبعا انا لما هبيع بقيمه اعلى. زي ما قلت في الاساس الكلام ده كله كلام محاسبي، زي ما انتم شفتم. لا احنا ضفنا حاجه جديده في البرنامج ولا المبرمج اتدخل، ده كله دلوقتي انا بستخدم مهاراتي كمحاسب، وانت برضو المفروض تفكر معايا. ممكن يكون عندك فكره احلى من اللي انا او احسن من اللي انا بقولها دلوقتي بطرحها.
يعني لازم كده مخك يبقى شغال. طيب فانا الفكره اللي بقى يعني جات لي على الهوا دلوقتي يعني لحظي، بشكل لحظي، مش معدها خالص وانا مفكر فيها قبل، لا هي جات لي دلوقتي وانا بتكلم، بدليل النقطتين اتفتحوا مع بعض. ازاي انا كنت عايز اكتفي بالشرح لحد حته ازاي احول، لان هو السؤال اللي اتسال لي كده ازاي بقى، طب انت بتبني للغير، طب انا النهارده عايز ابني لنفسي، فكان الموضوع كله كده، لكن انا قلت ازود الجزئيه ديت عشان برضه يبقى الموضوع مكتمل في الاذهان. طيب النهارده انا هبيع وحدات مش هأجر. نكمل شرح بعد صلاة الظهر. كنا بنقول ان احنا هنبيع دلوقتي مش هنأجر. بنعمل ايه؟ اول حاجة نروح على قيود المحاسبة، بنعمل سند قيد. هنفترض ان في شقة مثلا في العقار بعناها. بنعمل ازاي؟ اول حاجة بنعمل عملية استحقاق قيمة الشقة على المشتري. فدلوقتي مين اللي هيبقى مدين؟ هنفترض ان احنا بعناها مثلا ب500,000 الشقة دي. هنيجي نقول ضمن العملاء بتوعنا، هل احنا عاملين عندنا اهو في مثلا حتة الزباين دي، ممكن نعمل ان اهو دي كانت ايرادات مستحقة على اساس ان احنا في حالة الشغل المقاولات. طب احنا عايزين نعمل بند تاني من بنود الزباين او المدينين، نسميه مثلا ايه؟ عملاء الايه؟ عملاء بيع العقارات مثلا. طيب الحساب الرئيسي بتاعنا هنا هنقول له كده، يقول لك انت عايز تضيف حساب فرع جديد يتفرع من حساب، لا انا مش عايزه يتفرع من ده. خلينا نشوف الاب بتاعه اللي هو فوقه على طول. ده الحساب ده اللي هو 1203. خلينا في جميع الحسابات كده ونقول له 1203. الاب بتاعه كان ايه؟ الحساب الرئيسي بتاعه طبعا هو محطوط ضمن الايه؟ ضمن الاصول المتداوله. فخلينا نقول اهو دي كانت كده اخر حساب في اللي احنا انشأناه. خلينا في الاصول المتداوله اهو. نقول له ايه؟ هنسمي حسابنا اهو لا يتفرع، هنقول عليه عملاء، طبعا يبقى حساب رئيسي عملاء بيع العقارات، الشقق ايا كان بقى اهو العقارات. حساب رئيسي طبعا ده رايح متوجه للميزانيه. هنقول اول واحد منه، اول عميل يجب اختار لا معلش، نقول له هنا بالبلس. طيب ايه هو بقى الحساب اللي احنا مثلا وليكن احمد اهوت يحيى المنشاوي. العميل ده هو اللي هيشتري الشقة الاولى. طبعا نشرح في البيان قيمة بيع الشقة رقم 1 بيع العقار مثلا رقم كذا، او زي ما احنا كنا مسمينه فريد شوقي اهوت، فريد شوقي. عايزين نضيف حاجة تانية بالعقد مثلا رقم كذا، بالعقد رقم وليكن 1. البيان بقى انت بتعمله، خلينا نصلح ديت، يعني الشرح ده بيبقى يعني حسب انت ما انت عايز تعبر عن الحالة نفسها. طبعا احنا عندنا هنا نظام الارشيف، نقدر نحط صورة العقد تبقى موجودة مع القيد تظهر في المكان ده. طيب 500,000 مدين هو الراجل اللي اشترى الشقة. مين الداين؟ العقار نفسه. هنقول ايه؟ فريد شوقي، بس اي واحد مش المبنى الاداري. تعالى مبنى بغرض الاستثمار اهو اللي هو ده. طيب هنفترض لحد كده الاول، خلينا ننفذ العملية ديت عشان هنفترض فرض تاني دلوقتي. لو جينا بصينا دلوقتي عملنا كشف حساب للعقار او شفناه في الشجرة حتى كده، تعالى بقى ضمن احنا كنا حاطينه اصول متداولة اهوت ده اهو. لا مش العملاء بقى، الاصول المتداولة نفسها كانت فين؟ استنى المباني الهادي، المبنى ده. طيب هو هنا بيقول لك المبنى اهو ده اتخفض قيمته 1,500,000، ده هو اصلا كان ب2 مليون. ايه الموضوع؟ طيب يعني هل دي معالجة سليمة؟ محاسبيا سليمة؟ طبعا سليم. ليه؟ انا خفضت قيمة العقار لانه فعلا اصبح عندي ما عادش يساوي. بس انت تقول لي لا اصل ده انت بعت ب500,000، ده العقار ده اصلا هيساوي 3 مليون لما يتباع. ما هو ده اللي هيحصل دلوقتي.
هنفترض بقى المعالجه الثانيه اللي انا هعملها لكم دلوقتي. احنا هنا بعنا بيع جزئي طبعا معروف. بعد كده بقى هنعمل سند قبض من العميل ده طبعا طالع عندك اهو، هيطلع مدين اهوت، هنعمل له سند قبض بقى ويسدد وتخش الفلوس الخزنه وخلاص. طيب عايزين نشرح الحاله الثانيه اللي هتبين ازاي هنتعامل مع الربح بقى اللي هينشا عن القيد ده. هنفترض ان العميل ده اخذ البنايه كلها، مش شاري شقه شقه. يعني انا شرحت الاول في حاله لو بعناها شقق هيبقى زي كده، هنكرر القيد ده. لا خلينا نقول بقى لا، ده هو هيشتري العقار كله. العقار كله احنا كنا مكلفينه 2 مليون، هياخده هو ب 3 مليون. او كان احنا مقيمينه عندنا ب 2 مليون، لا احنا هنبيعه له ب 3 مليون. هنا بقى نقول ايه قيمه بيع العقار بالكامل بقى. العقار مفيش بقى بالعقد رقم ولا بتاع. عايز تكتب انت اي ملحوظه او اي بند بتاعك انت زي ما قلت لك. خلينا على كده نقفل اهوت. ايه اللي حصل لو جينا زي ما قلنا عملنا كشف حساب او عملنا اعاده تحميل للشجره عشان نشوف الوضع بتاع العقار ده؟ العقار ده بقى داين بمليون. يعني بدل ما كان اصل والاصل مدين، رصيده مدين عندي، لا ده بقى رصيده داين. طيب احمد مدين ب3 مليون. طب المشروع نفسه، هل المشروع، خلينا نلم كده الشجرة هنا، هل المشروع ده اتأثر؟ لا زي ما هو كان ربحان 556. بالتالي الربح المليون الزيادة اللي جه عندي هنا كده في المباني نفسها ده، لا اصبح اهو ده ربح تاني غير الربح الاولاني. الربح الاولاني كان ربح شغل المقاولات، ده بقى ربح الاستثمار في مبنى او في الايه في بناء في البيع بقى، في عمليه البيع نفسها. طيب نعالج الربح ده ازاي؟ زيه زي معالجه الارباح الراسماليه. يعني احنا النهارده لما تبقى عندنا مبنى من الاساس مملوك لنا وجينا نبيعه، كان متقيم، خلينا بنفس الحاله ب 2 مليون، هي نفس الحاله 2 مليون بعناه ب 3 مليون، ما ده ربح راس مالي، او بنسميه احيانا بنسميه تسميه ثانيه ارباح اعاده تقييم الاصول. فبالتالي احنا هنقفل الكلام ده ازاي؟ هنقفله بسند قيد برضه. ما هو مش هينفع بقى يظهر هنا يفضل ده ظاهر، لان المبنى ده خلاص انا اتخلصت منه، انا بعته ما عادش عندي، فما ينفعش يفضل له رصيد بالشكل ده بالماينس. وبعدين الرصيد ده خلي بالك متوجه للميزانيه، انا مش عايزه يتوجه للميزانيه، انا عايزه يتوجه دلوقتي للارباح بتاعتي. فانا هعمل ايه؟ هاجي هنا اقول له في سند القيد جديد اهوت، واقول له بقى المليون ده مين المدين؟ ده داين، يبقى هو المدين اهو، المبنى نفسه بقى مدين. طيب هنقفله في ايه؟ حساب بقى ضمن حاجه من اتنين. لو عملنا نشاط ضمن، يعني احنا بنقدر هنا كده في اعدادات المحاسبه بتاعتي اهيت بحط حسابات ختاميه زي ما انا عايز. انا كنت هنا حاطط نشاط المشاريع، ممكن اقول نشاط استثمار او نشاط بيع العقارات. بالتالي انا ممكن اعمل حساب يتوجه للحساب ده فيظهر عندي هنا في المكان ده. لكن انا مثلا لو عايزه يظهر بشكل مباشر في الارباح والخسائر، انا افضل طبعا ان احنا نعمل نشاط. بس خلينا دلوقتي عشان بس الفيديو ما يطولش نقفله في الارباح والخسائر على طول. طيب هنقفله في الارباح والخسائر على طول ازاي؟ هنيجي ننشئ تحت الايرادات بتاعتي، خلينا كده في الشجره، خلينا ايه من بره ايه الايرادات عموما. ايه الايرادات ايه؟ احنا كان عندنا بص ارباح اعاده تقييم الاصول او الارباح الراسماليه. انا ممكن اجي هو طبعا هو المفروض مش المفروض ما يتسماش بقى ايرادات اخرى ومتنوعه، لان ده نشاط اساسي عندنا. زي ما قلت لكم يفضل عمل نشاط، بس احنا خلينا نحطه تحت الايه؟ تحت الايرادات على طول اهو. البند رقم 5 هنقول اهو، هنقول لا يتفرع، هنقول ايه؟ ارباح بيع وحدات مباني او وحدات مباني مثلا مملوك. انا مش عايز اقول بقى لا شقق ولا مكاتب، انا ممكن تكون شقق ومكاتب، فخلينا نسميها كده ارباح بيع وحدات مباني مملوك اهي. طيب ده هو كده متوجه لفين؟ لو دخلنا على البطاقه بتاعته هو متوجه ارباح وخسائر. احنا خدناه اساسا كبند من بنود الايرادات، فالايرادات اصلا عندنا متوجهه ارباح وخسائر. في الحاله دي انا لو قفلت في ده اهو، هنكتب بقى البيان هنا زي ما قلنا بيع العقار بالكامل والكلام ده كله، او قيمه بيع العقار او الربح في بيع العقار. تمام، مش هنحط بيان، مش مشكله، بس عشان الوقت. تعال نشوف كده شكل
الشجرة بتاعتنا تاني، لو عملنا اعادة تحميل، هل العقار ظل له قيمة؟ لا، اتصفر. طب لو عملنا له كشف حساب اهو، نقدر نعمل كشف حساب تفصيلي. يقول لك اهو في اول حاجة المشروع احنا اخدناه من قطاع او نشاط المقاولات اللي هو التابع لنا ب2 مليون، بعناه للراجل ده اللي اسمه احمد ب3 مليون. طب هو بالشكل ده اصبح داين، يعني ربحان مليون. المليون ده اهو اتحمل على حاجه اسمها ارباح بيع وحدات اللي هي اصلا متوجهه للارباح والخسائر. طب تعال كده نشوف الحسابات الختاميه بتاعتنا. الحسابات الختاميه بتاعتنا اهيت. بص هتلاقي ايه الارباح والخسائر اهو ظاهره، ارباح بيع وحدات مباني اهي ظهرت في الارباح والخسائر بتاعتنا مليون. الشغل بتاعنا كله سليم. طبعا بقى انا ما ببصش للضرايب هنا خالص بقى، انت طبعا المفروض انت بتعمل شغل سليم في ضرايب، ضريبه قيمه مضافه، ايه بتعمل الكلام ده. انا بس بشرح، بركز على الجزئيه عشان ما تجيش تقول لي في الاخر اصل في ناس كده بتتصاد اخطاء، ده انت ما اتكلمتش في الضرايب. يا جماعه لا، انا مش انا عايز اوصل المعلومه ازاي تتعامل، وايه هي القيود اللي انت هتعملها في حاله انك انت تعمل عمليه زي ما بيقولوا، كانوا دي بيقولوا عليها تطوير عقاري. ان انا عندي ارض بنيتها، بعد ما بنيتها حولتها المبنى مملوك، ثم بعد ذلك بدأت ان انا اتصرف فيه، سواء عن طريق ان انا ببيعه كوحدات او كمبنى كامل. طبعا في جميع الاحوال في ضرائب، طبعا الضريبه هنا هتبقى لان دي ضريبه مخرجات في الطرف الداين، وبنحمل طبعا العميل بقيمه الضريبه، او لو احنا اللي كنا هنتحملها فاحنا بنتحملها. واضحه العمليه؟ طيب لو جينا قلنا لا ده احنا مش هنبيع، ده احنا هنأجر، ده بقى موضوع لازم نعمل له في الشجرة بتاعتنا هنا كده. هننشئ فرع جديد بقى من الشجرة، يعني احنا كان عندنا مشاريع، كان عندنا هنا إيرادات، هنعمل حاجة سادسة هنقول له بقى لا يتفرع من 5 اهوت، لا خلي رمزه 6، حساب رئيسي هنسميه ايه بقى؟ نشاط تأجير وحدات مملوكة، عقارات، زي ما يكون عقارات عقارات. لان في ناس تانية بتعمل حاجة تانية كمان، بتاخد كمان عقارات من الغير وتأجرها. يعني هو مش هو اللي باني زي الحالة بتاعتنا، لا ده هو ممكن كمان يستثمر في ان هو ياخد بيوت جاهزة ومباني جاهزة وايه يأجرها من صاحبها، ويأجر ثم او يستأجرها من صاحبها ثم يأجرها للغير، ده حاجة تانية. او هي تدخل في نفس، لذلك احنا خلينا نسميه كده تأجير عقارات وخلاص، بدون ما نقول هو من عندنا ولا من عند غيرنا. طيب لازم ننتقل هنا هنا هل احنا هنوجهه لأرباح وخسائر؟ لا، احنا المفروض بقى نعمل له نشاط جديد زي ما قلنا من شويه. بالتالي انا ممكن اسيف على كده، خليه تسيف عادل الارباح والخسائر، بعدين هنرجع نعدله. كان المفروض من البدايه انا ايه، دخلت على اعدادات المحاسبه وعملت النشاط الجديد ده، هنسميه اهو نشاط تأجير عقارات اهو، عقارات، عشان هيظهر. هنشوف دلوقتي برضو في الحسابات الختاميه بتاعتنا، زي مجرد ما احفظ هتلاقي ايه بس في حاجه معلش انا برضو ما عملتهاش صح، خلينا نرجع تاني. في حاجه ايه فاتتني بقى موجود. لازم ادخل هنا على بطاقات الحسابات الختاميه واقول ده هيودي فين النشاط ده. لما ادخل هنا كده هيقول لك اول حساب عندنا الميزانيه، طيب اللي قبله ارباح وخسائر بيودي ميزانيه، المتاجره بتودي ارباح وخسائر ده لو عندنا متاجره، نشاط المشاريع بيودي ارباح وخسائر. بالتالي هنيجي هنا نقول له نشاط تأجير العقارات، نعدل بالقلم ونقول له برضه هيودي ارباح وخسائر. طيب خلاص كده سيف. طب اخرج احفظ، تعال نرجع للنشاط اللي احنا الجديد اللي احنا عملناه اهو، نخش على البطاقه بتاعته تاني ونوجهه بقى لايه، للنشاط اللي احنا انشأناه اللي هو تأجير العقارات. خلاص تعال ننشئ بقى تحته اول عقار، هننشئه نقول ايه، عقار فريد شوقي اهو. طيب هل هو تفصيلي؟ لا، هنعمله رئيسي برضو. ليه؟ لانه هيبقى له مصاريف وله ايرادات. ايه مصاريفه؟ ممكن يصرف حاجات تانية، دعاية للتسويق، حاجات زي كده، فخلينا نعمل حساب. فهنقول له اهو نشاط، او نقول تأجير عقار فريد شوقي، ده اللي هو ايه الحساب الرئيسي بتاعنا. طبعا احنا اختارينه رئيسي خلاص اهو.
طيب هننشئ منه بقى اول حاجه مثلا وليكن الايرادات اهو، هيبقى تفصيلي، هنقول ايرادات تأجير عقار، احنا نسخينه كنترول وفي، فريد شوقي اهو. كل ده طبعا لوحده بيتوجه بقى على النشاط اللي احنا كنا اهو. شوف لو بنبص الحساب الختامي هو لوحده، لان احنا خدنا الاساس انه كان متوجه للنشاط، خلاص كل حاجه بتتفرع منه بتتوجه للنشاط. هنعمل حساب رئيسي تاني، بس ده كان تفصيلي، هنعمله بقى الجديد ده رئيسي، هنسميه ايه؟ مصاريف. والمصاريف بقى تحتها بنود مش هكتبها انا بقى، لان انت هتعملها على حسب المصاريف اللي عندك. مصاريف احنا لازم بقى مش ايجار بقى، هنقول تأجير، معلش انا عملتها ايجار، لا هي تأجير، كلمة تأجير، نشاط مصاريف تأجير ونقول ايه؟ كنترول وفي، عقار فريد شوقي. تعال كده نشوف كده، خلينا نحمل، نعمل كده ايه؟ رفرشة. مصاريف تأجير، لا ما انا مسميها تأجير فعلا اهو، لا انا مسميها تأجير مش ايجار نشاط تأجير ايرادات تأجير مصاريف تأجير. حلو قوي. تعالى بقى نشرح الحتة بتاعت عندنا عقد ايجار، عايز تقسمها بقى مكاتب وشقق وبتاع، ممكن تعمل التفصيل ده انت براحتك، انا بحاول اشرح بحط الخطوط العامة بس. انا برضو هفترض دلوقتي لا احنا مش هنقسم، هنيجي برضو اهو على القيود المحاسبية. طيب خلينا نحذف كل الكلام ده، لان احنا ايه خلاص مش هنعتبره دلوقتي ان هو هيتباع. طيب احنا حولناه هنا من مبنى بغرض الاستثمار، او حولناه المبنى بغرض الاستثمار، وهنا في مشروع فريد شوقي، هنسيب دي زي ما هي. خلي بالك ليه؟ لان هو مازال اصل بالنسبه لي، اصل متداول، فانا هنا حطيته ضمن الاصول المتداوله. خلي ده، وهو برضو يعتبر الاستثمار بس بدل البيع هيبقى ايه؟ تأجير. فاحنا هنا هنبدا بقى نقول له والله اول عقد عملناه شفت بقى البرنامج، انا خدتش بالي، لازم كده ايه ناخد بالنا. في ناس بتتجاهل الرساله دي غلط اهو. هنيجي نفضي، هو قال لنا سله المحذوفات غير فارغه، فضيناها اهو. طيب خلينا بقى ايه نقول له اول عقد ايجار، وطبعا هنقدر نحط صوره عقد الايجار زي ما احنا هنا قلنا بالارشيف. احنا اتفقنا مع الراجل ده هيأجر ب 30,000 في السنه اهو. 30,000، لا دي 300، شيل لنا صفر، شيل صفر، 30,000. هنقول ايه اول حاجه؟ الراجل نفسه اللي هو يحيى، احمد يحيى، اللي هو ده هنفترض هو برضو بقى مأجر المره دي. شوف رصيده صفر، مأجر مش شاري اهوت. طيب ماشي، هنقول ايه؟ 30,000، والضريبه طبعا برضو ما ننساهاش. هنقول له 30,000 بقى لصالح مين؟ نقول ايه بقى؟ ايجار تأجير. لو قلنا كده تأجير جه عندك اهو، يبقى على الايرادات اهو، ايرادات تأجير عقار فريد شوقي هو اللي داين. هنقول مثلا ايه؟ تأجير اثبات قيمة عقد الإيجار. زي ما قلت ده حاجة ليك انت، ليك فيها الحرية. رقم 1 للشقة رقم مثلا 1 بالعقار او بعقار فريد شوقي. طيب وهنيجي هنا ننسخ البيان ونيجي نقول له يلا. طيب يبقى 30,000 دلوقتي لو احنا رحنا عملنا كشف حساب للمستأجر اللي اسمه يحيى، اللي اسمه احمد يحيى، اول حاجه الايرادات اهي، الايرادات بتاعه تأجير العقار او العقار، مش العقار، في فرق بين العقار والعقار. ايرادات تأجير العقار 30,000، لكن النشاط كله برضو 30,000 والعقار بشكل عام. يبقى بالتالي كل ما هنا يزيد هنا يزيد هنا هيزيد. ولو عندنا اكتر من مبنى طبعا ده هيجمع كل الايه، كل الايرادات او كل الايه يعني الرصيد يبقى مجمع لكل الايه العقارات اللي عندي. طيب عايز اوريكم تاني. طب خلينا نعمل كشف حساب للمستأجر اللي اسمه حمد يحيى اهو. يقول لك مدين ب 30,000. طبعا هنتعامل معاه بقى ازاي؟ نظام شيكات، نظام ايه ده موضوع تاني، موضوع عادي بقى مفيش فيه ايه، مش محتاج شرح يعني. طيب حساباتنا الختاميه شكلها ايه بقى؟ قبل ما اقفل اخر حاجه، لو بصينا على الحسابات الختاميه، هل اصبح عندي فيه نشاط اسمه نشاط تأجير عقارات ظهر عندي في الحسابات الختاميه؟ وايوه اهو، يقول لك اهو. طب ايه موضوع نشاط تأجير عقارات؟ يقول لك بص هو محقق
مجموع الايرادات اللي اتحققت 30,000. وبما ان ما عنديش اي مصاريف، فكل المبلغ ده رايح على الارباح والخسائر بتاعتنا. لو رحنا على الارباح والخسائر هتلاقي يقول لك نشاط تاجير عقارات. خلي بالك البند الايرادي اللي احنا كنا حاطينه من شويه، نشاط بيع عقارات، ما عادش موجود لان ملوش رصيد. فاللي له رصيد عندنا هو النشاط التأجير. ولو عندنا الاثنين مع بعض بنبيع وبنأجر، هيظهر الاثنين مع بعض هنا برضو، مرة بيع مرة مرة تأجير. الكلام ده كله طبعا بعد ما تتخصم منه مصاريفنا العمومية بيطلع على الميزانية في الرقم اللي احنا شايفينه ده، أرباح بمقدار 7 مليون. والكسر ده هو مجمع أو خليط من من شغل المقاولات نفسها، اللي يعتبر فيه جزء احنا حملناه من هذا العقار كربح لنشاط المقاولات، ثم بعد ذلك هنا بدأ العقار نفسه يحقق 30,000 إيراد. تقول لي الله، طب والعقار نفسه موجود، ده حتة بقى أخيرة قبل ما نخرج. العقار نفسه موجود في الشجرة ضمن الأصول، ده ما تأثرش أهو. فين الأصول المتداولة، المباني المملوكة، ده زي ما هو 2 مليون. ما هو ده احنا هنعمل فيه ايه؟ هنعمل له إهلاكات بقى، ما هو أصبح مبنى مملوك لنا كان قيمته 2 مليون علينا. طب في بقى استهلاكات هتحصل، شوف احنا هنستهلكه على كام سنة، بالتالي كل سنة هنحمل بقى في البند ده اهو. احنا قلنا نشاط التأجير اهو، مش احنا عملنا من ضمن هنا مصاريف، هتبقى من ضمن المصاريف هنحط بند إهلاك العقار أو استهلاك العقار. بالتالي مع كل تقفيل في الميزانية بتاعتنا بشكل سنوي بنحمل على الإهلاك، فبيتناقص أو بتتناقص قيمة قيمة المشروع اللي هي موجودة في الأصول المتداولة. هنا كده نفتحها هنا تاني، اللي هي دي بدل ما هو 2 مليون هيبدأ يتناقص بقيمة بقيمة الإهلاك. تمام كده. بتهيألي الموضوع هو معلش طال شوية، بس كان لازم ألم كل حاجة فيه، لأن فعلا في ناس واخدة مننا البرنامج حاليا وخصوصا في مصر هيستخدموه في الشغل الاستثمار أو التطوير العقاري. بكده بكون خلصت الفيديو. أي بقى يعني ملاحظات، أي استفسارات، يفضل تبعتوها لي على الواتس بتاعي اللي هو دايما بيظهر في أول وفي آخر الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.